السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد، واليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الشابيتر نيميرو 6 في الثيرموديناميك 2 اللي هي لي ماشين تيرميك. داكور، دونك بالنسبة لي ماشين تيرميك كاين اللي قراهم في الثيرموديناميك 1، كاين اللي ما قراهمش في الثيرموديناميك 1، كاين اللي غيقراهم دابا في الثيرموديناميك 2، كاين اللي ما غيقراهمش في الثيرموديناميك 2. داكور، كل ايتابليسمون واشنو كدير. دونك بالنسبه لي ماشين تيرميك عندي واحد لانتروداكسيون اللي فيها واحد لا ديفينيسيون دون ماشين تيرميك. On appelle machine thermique des machines qui échangent avec le milieu extérieur de l'énergie sous forme de travail. Donc غادي ناخذ واحد الماركور احمر باش هذوك لي مو les clés نحاول نسطروا عليهم. داكور، sous forme ديال de travail et sous forme de chaleur. Il s'agit d'un dispositif dans lequel un fluide, donc ça on se trouve, subit un ensemble cyclique de transformation. C'est-à-dire فاش كتكون عندك واحد transformation ou bien كتكون عندك واحد لا ماشين تيرميك، فهذاك لو فلويد اللي كيكون كيسيركولي في هذيك لا ماشين تيرميك اللي وسط لا ماشين تيرميك راه subit d'un ensemble cyclique de transformation. D'accord, voilà la définition simple باش تفهموا. بالنسبه لي ماشين تيرميك عندي جوج ديال لي ماشين، كاينه ماشين تيرميك مونوتيرم وكاينه ماشين تيرميك ديتيرم. داكور، دونك غادي نقول لكم شحال عندنا ماشين تيرميك. هادشي اللي سطرت عليه غنشرحو، راني جاي ليه. ماشين تيرميك monotherme وكاينه ماشين تيرميك ديتيرم. كاينه ماشين تيرميك ديتيرم وعندنا ماشين تيرميك ديتيرم. شنو الفرق ما بين ماشين تيرميك مونوتيرم وماشين تيرميك ديتيرم؟ بالنسبه للماشين تيرميك مونوتيرم كتكون هادوك لي زيشانج ديال لينيرجي اللي كدير كتكون اون كونتاكت مع اون سول سورس دو لا شالور. داكور، كتكون عندها غير مصدر واحد ديال لا شالور، اون سول سورس دو لا شالور. بالنسبه للماشين thermodynamique ou la machine thermique diterme, diterme, donc dit c'est juge, c'est-à-dire les échanges d'énergie s'effectuent en contact de deux sources de la chaleur. D'accord, qu'est-ce qu'on a de la source froide et l'autre source chaude, c'est clair. Donc غادي نكتبوا هنا في machine thermique diterme ou la monotherme شنو كيوقع؟ les échanges ديال de la chaleur ou les échanges d'énergie. D'accord, donc les échanges de l'énergie ou de chaleur s'effectuent au contact de deux sources. قلبتهم s'effectue en contact ندير d'une seule source لأن هذه مونوتيرم، d'une seule source de l'énergie, bien de la chaleur. D'accord, donc بالنسبة للديتيرم، بالنسبة للماشين تيرميك ديتيرم اشنو كيكون عندي في ماشين تيرميك ديتيرم؟ كتكون عندك
les échanges les échanges de chaleur s'effectuant au contact d'ILH de deux sources de la chaleur, d'accord? Fait deux sources de la chaleur. عندي une source froide QF وعندي source chaude QC. d'accord. كاينين جوج ديال لي sources de la chaleur بالنسبة للماشين كيفاش دايره une machine d'ITER. سي كلير. دونك اجيو معايا ندوزو نشرحو داكشي اللي مسطرين عليه. بالنسبة لو ترافاي ديجا شفناه ياك. ترافاي نبداو بالاول. ترافاي سي دبليو نيس با. ديجا شفنا لي ترافاي شفناه تريطيناه بزاف كاع لو ترافاي. لا شالور لا ميم شوز. شالور لا ميم شوز اللي هي كيو. داكور. شنو عندي فلويد. شنو هو فلويد؟ ديجا قلتو لكم فاش درت معاكم سيستيم اوفر قلنا يا اما يكون ليكيد او لا غاز ياك. وشنو عندنا ندير جوج. عندنا فلويد كيفاش داير كومبريسيبل وكاين فلويد انكومبريسيبل. كومبريسيبل لو فلويد كومبريسيبل كتكون عنده واحد لا ماس فوليميك اللي هي ام سور في ديفيرون اون كونستانت نيس با. هادشي راه علاش شفنا راه كنعاود فيه دابا. زيد فلويد انكومبريسيبل رو ايغال ام سور في كتكون ان كونستانت. داكور. زيد شنو باقي عندك؟ سيكليك. الله يرضي عليك. سيكليك ترانسفورماسيون سيكليك ياك. ترانسفورماسيون كيفاش دايره سيكليك. فوالا ترانسفورماسيون سيكليك شنو كيكون فيها؟ ترانسفورماسيون سيكليك ياك شكون دايره بحال هكا. كنكون دزت من ليطا ا انا عندي ليطا بي وكنرجع لليطا ا. دونك في ترانسفورماسيون سيكليك شنو كيكون عندي؟ كيكون عندي بلي لا فارياسيون دينيرجي انتيغ شحال كتساوي. وقف الفيديو قول لي شحال. معلم زيرو. زيد لا فارياسيون دونطالبي قولها. وقف الفيديو قولها حتى هي زيرو. لو ترافاي حتى هو زيرو. داكور. لانني كنرجع لنفس ليطا من ليطا ا رجعت ليطا. داكور. دونك واحد السيكل مهم بزاف لي ماشين تيرميك و جو بونس راكم درتوه في اس 1 اللي هو السيكل دو كارنو. دونك من هنا كنديتيرميني واحد لو سيكل كيتسمى سيكل دو كارنو. يلا شنو هو سيكل دو كارنو؟ سيكل دو كارنو يلا. السيكل دو كارنو شنو فيه؟ نورمالمون هاد السيكل دو كارنو هو واحد لو سيكل دي تيرم. ان سيكل دي تيرم ريفيرسيبل. هاد السيكل دو كارنو كنا ان سيكل دي تيرم ريفيرسيبل كيكونوا فيه 4 ديال لي ترانسفورماسيون. جوج ايزوتيرم وجوج ادياباتيك. داكور. هو ان سيكل دو كارنو سي ان سيكل. دونك هو واحد لو سيكل دو كارنو سي ان اشنو سيكل دي تيرم réversible ياك constitué
par 2. Il y a 2 isothermes constitués par 2 isothermes et 2 adiabatiques et 2 par des transformations, d'accord, constituées par 4 transformations, 2 isothermes et 2 adiabatiques. Zido antouma adiabatique Et là, j'ai le cycle de Carnot, le diagramme de Clapeyron. Je nous donc P V. Donc, qui كنديروا بحال هكا. المهم غادي نحاول نجيبها مقادة، سينو غنرسمو هكا. فوالا كنمشي من الأ للبي، من بي للسي، من سي للدي. ها هي le cycle de Carnot. D'accord? AB, هذيك AB هي واحد transformation isotherme. ياك transformation isotherme عندها واحد la température T1. D'accord? BC il y a une transformation adiabatique, transformation adiabatique. Cette transformation, quand nous faisons la température T1 vers la température T2. D'accord? Et CD, transformation isotherme, c'est-à-dire à la température T2, parce que la température C il y a la température D, d'accord, ou DA il y a une transformation qui veut dire une transformation adiabatique, d'accord, adiabatique كدوزنا من T فين donc انا سي T2 ماشي فوالا T2 هذيك من T2 ل T1 فاهم دونك هذا راه غير غابيل دابا عاد ندوزو نتريتيو لي ماشين مونوتيرم اي لي ماشين ديتيرم داكوغ هذا غير غابيل فيديو اخر بقى لينا تقريبا غنديرو فيه شي 2 فيديو ولا 3 هذا وواحد اخر ولا هذا وجوج اخرين صافي لان لي ماشين تيرميك ما فيهمش بزاف وغنديرو ليتود ديال البومب ا شالور داكوغ نديرو ليتود ديرو واحد البومب ا شالور فوالا دونك دابا سير معايا ماشين تيرميك مونوتيرم بوتيت ان ماشين تيرميك مونوتيرم هذه كانت غير واحد الغابيل داكوغ بوتيت ان ماشين تيرميك مونوتيرم